بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈاکٹر محمد ریاض، اسلامک ہیلتھ ریسرچ ایسوسی ایشن میڈیکوزموس قرآن تھراپی سینٹر۔ ہمارا ادارہ پچھلے 8 سالوں سے قرآن تھراپی کے عنوان سے تعلیمی طبی تحقیقی کام کر رہا ہے۔ پچھلے 8 سالوں کی لگن، تحقیق اور مریضوں کی شفایابی کے بھرپور نتائج نے ثابت کر دیا ہے کہ قرآن تھراپی ایسا حیرت انگیز طریقہ علاج ہے جو فطرت کے مطابق شفا کے اعلیٰ ترین مقاصد پورے کرتا ہے۔ ہمارے ادارے کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ اسلامی اصولوں کے مطابق صحت کی تعلیم کو عام کرنے کے ساتھ ساتھ قرآن تھراپی، طب نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، مسنون دعائیں، مراقبہ، ذکر، ہومیوپیتھی اور ہربل ادویات سے دنیا بھر میں لاکھوں افراد شفایابی حاصل کر چکے ہیں۔ قرآن تھراپی سے علاج ہمارے لیے ایک بہت بڑے اعزاز کی بات ہے۔ قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ، اور ہم نے اس قرآن کو نازل کیا، اس میں شفا اور رحمت ہے مومنین کے لیے۔ آپ قرآن تھراپی ویوز کے لیے تشریف فرما ہیں۔ درج ذیل باتوں پر غور کیجیے، آپ کی روحانی قوت میں بہت حد تک اضافہ ہوگا، کیونکہ قرآن مجید کی تلاوت سے دل میں سکون، اطمینان پیدا ہوتا ہے اور آدمی میں مثبت سوچ، مثبت رویہ پروان چڑھتا ہے۔ آدمی جیسے خیالات رکھتا ہے ویسا ہی بنتا ہے۔ خیالات کا صحت پر گہرا اثر پڑتا ہے۔ کسی بھی ملک، سماج یا خاندان میں اس وقت تک اتحاد اور محبت نہیں ہو سکتی جب تک لوگ ایک دوسرے کی خامیوں کو دیکھتے رہیں۔ اچھے دل والا انسان دوسروں کی خوبیوں کو دیکھتا ہے، برے دل والا دوسروں کی برائی۔ پرسکون انسان بیتی ہوئی باتوں پر غور کر کے آگے بڑھتا ہے، اور مایوس انسان ماضی کی باتوں کو سوچ کر پیچھے کی طرف لوٹتا ہے۔ منفی خیالات سے ہماری 95% طاقت بیکار چلی جاتی ہے۔ اسی لیے منفی خیالات ہمارے سب سے بڑے دشمن ہیں۔ سوچ، فکر، غصہ، خوف، مایوسی، بے صبری، حسد، بغض، کینہ، بدنیتی، لالچ، غرور وغیرہ خیالات بھی روحانی اور جسمانی امراض کی خاص وجوہات ہیں، کیونکہ جیسے ہمارے خیالات ہوں گے ویسا ہی ہم بولیں گے، جیسا ہم بولیں گے ویسا ہی کام کریں گے، جیسا ہم کام کریں گے ویسی ہی ہماری عادات ہوں گی، جیسی ہماری عادات ہوں گی ویسی ہی ہماری تقدیر ہوگی۔ لہٰذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے نفس کو پہچانیں۔ ہم دوسروں کی برابری کرنے کی فضول کوششیں کرتے ہیں، ہمارے اندر کچھ نہ کچھ خصوصیت ضرور ہوتی ہے۔ آپ اپنے آپ کا گہرائی سے جائزہ لیں۔ آپ کے اندر جو خوبی ہے اس کو روشنی میں لائیں، جس کا دنیا انتظار کر رہی ہے۔ یہی خوبی آپ کی دولت ہے، کیونکہ آپ ہی ہیں۔ کوئی نصب العین طے کر لیں، زندگی میں تراش خراش کریں، منفی خیالات، جذبات کے بدلے مثبت رویہ، مثبت جذبات جنم دیں، کامیاب اور پرسکون پرلطف زندگی کا راز کھلتا چلا جائے گا۔ قرآن تھراپی علاج کے ساتھ ساتھ ان باتوں پر عمل کیجیے۔ کوشش کریں ہر وقت باوضو رہیں، 5 نمازوں کا خاص اہتمام کریں، استغفار، تیسرا کلمہ، درود شریف 100 مرتبہ صبح و شام پڑھیں، قرآن مجید اور منزل کی روزانہ تلاوت کریں، گھروں سے جانداروں کی تصاویر نکال دیں، صدقہ کی عادت ڈالیں، خواتین پردے کا اہتمام کریں، داڑھی کا موڑنا اعلانیہ فسق ہے، احتیاط کیجیے، کھانے سے قبل اور بعد میں ہاتھ دھوئیں، کلی کریں، کھانا کھاتے وقت ٹیلی ویژن دیکھنے سے اجتناب کریں، روزانہ ہلکی پھلکی ورزش کریں، سونے سے قبل اپنا محاسبہ کریں، وضو، غسل اور نماز کے مسائل سیکھیں۔ جس سورہ مبارکہ سے آپ کا علاج کیا جا رہا ہے اس کا ترجمہ ضرور پڑھیں، کسی ایک وقت میں لمبی دعا مانگیں۔ قرآن تھراپی سے علاج ہر فرد کی ضرورت ہے، دوسروں کو اس کا مشورہ دیں۔ آپ کو ویوز لگائی جا رہی ہیں، آپ کوشش کریں کہ ویوز لگانے سے پہلے
एक गिलास पानी पी लीजिए, मोबाइल फ़ोन बंद कर दीजिए, इंतहाई इत्मीनान के साथ अपने जिस्म को बिल्कुल ढीला छोड़ दीजिए, आंखें बंद कीजिए। आप इस वक्त तक आंखें नहीं खोलेंगे जब तक सूरा की तिलावत मुकम्मल ना हो जाए। मेरी आवाज़ को निहायत गौर से सुनें। सारा ध्यान, सारी तवज्जो अपने दिल पर रखें। तसव्वुर करें अल्लाह के हजूर पेश हैं और दिल ही दिल में अल्लाह को पुकार रहे हैं। तिलावत के ज़रिए आवाज़ की लहरें खून में शामिल होकर अनवारात और बरक़ात को बरह रास्त दिल पर मुंतकिल कर रही हैं। दिल पर ख़ास किस्म का सुकून पैदा होता है। सारा ध्यान, सारी तवज्जो अपने दिल पर रखें। दिल ही दिल में अल्लाह को पुकारें, दिल ही दिल में अल्लाह को पुकारें, दिल ही दिल में अल्लाह को पुकारें। तसव्वुर कीजिए कि अल्लाह के हजूर पेश हैं और अल्लाह को पुकार रहे हैं। इंतहाई यकसुई के साथ, खूब दिल की गहराई के साथ दिल ही दिल में अल्लाह को पुकारें और कुरान मजीद की तिलावत सुनें। दिल ही दिल में अल्लाह को पुकारें, कुरान मजीद की तिलावत सुनें। दिल ही दिल में अल्लाह को पुकारें, दिल ही दिल में अल्लाह को पुकारें, अल्लाह को पुकारें, अल्लाह को पुकारें, अल्लाह को पुकारें, अल्लाह को पुकारें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها
كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء
ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش
وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال هو
الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال قل من رب السماوات والأرض قل الله قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبين